السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم بيتزا خفيفة ظريفة في ساعة توجد في المقله، ما تشعلوا لا four لا والو، ما تسناوها لا تخمر لا والو، نص ساعة تكون واجدة هاد البيتزا هادي. كي نكونوا مقلقين ولا نديروا هاد الوصفة نتاع البيتزا كما راكم تشوفوا، تجي خفيفة وتجي طرية وتجي طايبه، ما تخافوش الا ما طيبش تجي طايبه. نبديو بالوصفه، بسم الله. انا غادي نعطيكم المقادير تاع زوج حبات شوية كبار ولا ثلاثة حبات صغار. ندير نص كاس حليب دافي، حبه بيض، معلقه كبيرة خمارة، معلقه كبيرة سكر، معلقه صغيرة ممسوحة نتاع الملح، وزوج معالق كبار تاع زيت الزيتون، تقدروا ديروا الزيت العادية. نضربوا في الاول هاد المكونات تيتجانسوا غاية، ونبدي نزيد في الفرينة. الفرينة دخلت لي كاس نيشان، الكاس اللي عبرت به الحليب هو اللي عاود عبرت به الفرينة، كاس تاع ليموناد تاع 200 مليلتر يجيني كاس معمر. كي نطربوها خصنا نتحصلوا على تكون القوام تاع هاد العجينة كيما الموسكوتشو، ما تكونش كيما les crêpes، تكون كيما الموسكوتشو عاقده شوية. كيما شفتوني كملت كامل الكاس والعجينه راها واجدة، ما تخليوها لا تخمر لا والو، directement نبديو نخدموا بها. نجيبوا مقلة لازم تكون ما تلصقش، الا كانت مقلة عندكم اللي شوية تلصق فيها الماكلة ما تنجح لكمش هاد البيتزا. لازم تكون مقلة هكذا جديدة ولا تاع البغرير، ولا الا كانت كيما هكذا مقلة moyenne تخرج لكم 3 حبات، ولا كبيرة كيما تاع البغرير هذيك الكبيرة، ولا تكون مقلة كبيرة على هذه تخرج لكم 2 حبات. كي تحطوا فيها العجين حطوا غير شوية، يكون رقيق، لازم تكون هاد العجينة رقيقه. الا حطيتوها شوية خشينه غادي تجيكم البيتزا خشينه وما تنجحش. حطوها رقيقه غير شوية تاع العجين، ما تكثروش، ومشيوها كيما شفتوني مشيتها. وبديو تزيدوا la sauce tomate هي الاولى، غير حطوها غير هكذا من الفوق، ما تقدوش تسرحوها bien sûr، حطوا غير بالمعلقه هكذا من الفوق شوية شوية، وزعوها عليها. عاود ديروا fromage fondu، يكون عندكم fromage طري ولا تاع les portions ولا ديروه. كما نعرفوا البيتزا تجي مفرمجه تجي بنينه. ديروا شوية نتاع الزعتر ولا زعتره، وجيبوا فرماج اي نوع عندكم تاع الفرماج يكون يترابا ديروه. انا كان عندي شوية fromage rouge درته، نتوما ديروا اي نوعية تاع fromage râpé. ما رانيش على الغاز، راني عادة ما حطيتهاش فوق الغاز حتى كي ندير كامل المكونات عادة نحطوها فوق الغاز طيب. درت ال thon، نتوما تقدروا ديروا دجاج يكون بايت لكم صابح، فتوه ديروه، ولا يكون عندكم شوية viande hachée شوية poulet haché، قليوها à peine في المقله وديروها فوق هاد البيتزا. ديروهش خضر bien sûr، ديروها شوية تكون طايبه. انا نبغي البيتزا بال thon، على بها toujours ندير البيتزا بال thon. وزيدوا شوية زيتون، زيدوا شوية فلفل، زيدوا اي حاجة تكون عندكم، maïs ديروها فوق، غطيوها، خص تكون المغطى على حسب المقله نيشان، ويكون الغاز ناقص تماما. الغاز نقصوله كامل، نقصوله يكون كي الشمعة. هذا ما كان. وحطوها وبقاو تدوروا في هذيك المقله خطره خطره 20 minutes ولا 25 minutes تكون طايبه، طيب لكم من التحت ومن الفوق. هذا ما كان. وقدموها تجي طرية تجي خفيفة وسريعة كما شفتوا، كاع ما تقبضش اليد. جربوها وبصحتكم.